الآن إلى السيدة مريم دراحي. تفضلي سيدة مريم. سيد الرئيس، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سيد رئيس المجلس الشعبي الوطني، سيد محافظ البنك، زميلاتي زملاء النواب، أسرة الإعلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا تزال العديد من الملاحظات والانشغالات التي طرحناها السنة الماضية، وكنا نأمل لو أن الحكومة أخذتها بعين الاعتبار حتى تكون لمناقشتنا لهذه السنة معنا، ومن ذلك الملاحظة المتعلقة بضرورة تقديم مناقشة هذا التقرير على مناقشة مشروع قانون المالية الذي صادق عليه المجلس، وذلك حتى تؤخذ ملاحظات النواب بعين الاعتبار أثناء إعداد مشروع قانون المالية. كما أنني أرى أنه من الأهمية بمكان أن يكون الطاقم الحكومي متواجدا معنا من أجل تسجيل ملاحظات النواب بخصوص بعض القطاعات الوزارية، ولكننا وللأسف الشديد لا نجد أثرا لهذه المطالب الملحة، وتبقى ملاحظات النواب عبارة عن صيحات في واد لا تجد من يصغي لها، خاصة أن سيد محافظ البنك يعتبر نفسه بحكم القانون غير معني ولا ملزم بأكثر من عرض تقريره والإجابة على بعض ما يراه هو مناسبا من انشغالات النواب، فموقعه يجعله فوق المساءلة حيث لا سلطة عليه لا من الحكومة ولا من النواب، ولذلك لابد من حل هذه المشكلة والأخذ بعين الاعتبار هذا المطلب الملح حتى لا تكون مداخلات النواب أثناء مناقشة التقرير مجرد لغط يذهب أدراج الرياح. سيد محافظ البنك، مما لا شك فيه أن اقتصادنا الوطني اليوم أصبح يتسم بالهشاشة الكبيرة، وهو عرضة للهزات أمام الصدمات الخارجية المحتملة، وذلك بسبب نموه البطيء من جهة وغير المتنوع من جهة أخرى، الاعتمادية أساسا على الريع من مداخيل المحروقات بنسبة تتجاوز 98%، وهذه مادة غير قابلة للتجديد وآيلة للزوال خلال مدة لا تزيد عن 15 إلى 20 سنة على أقصى تقدير. اقتصاد اجتمعت عليه البيروقراطية البالية والفساد المدمر وغياب الرؤية الاستراتيجية، وهي عقبات كأداء في طريق كل المبادرات نحو الاستثمار الجاد، ما دفع بالعديد من الخبراء لدق ناقوس الخطر على أن الاستمرار في السير بنفس هذه الأساليب سيوصلنا إلى حافة الإفلاس يوما من الأيام. سيد محافظ البنك، بخصوص القطاع المصرفي، فإننا لازلنا نتساءل عن مبررات عدم إنشاء مكاتب لصرف العملة الأجنبية إلى غاية اليوم، على الرغم من أن هذا النشاط مؤطر بتعليمات بنك الجزائر رقم 9608 المؤرخة في 18/12/96، والتي تحدد قواعد وشروط إنشاء واعتماد مكاتب الصرف، وذلك من أجل الحد من الفوضى القائمة في هذا المجال البعيد عن رقابة الدولة، والذي تنشط فيه العديد من الجهات التي وجدت فيه مرتعا خصبا للقيام بمختلف الأنشطة المشبوهة كتبييض الأموال وتهريبها خارج حدود الوطن في غياب الرقابة الردعية للسوق الموازية. ولذلك فإن تنظيم العمل المصرفي من شأنه أن يعيد للدولة هبتها وللاقتصاد الوطني حيويته، ومن شأنه إرساء قواعد صحيحة للتعاملات المالية، وتمكين الدولة من ممارسة الرقابة على حركة رؤوس الأموال، مما يضفي مزيدا من الثقة في الهيئات المالية الوطنية التي من شأنها استجلاب المستثمرين الجادين. كما أن فتح فروع بنكية على مستوى المطارات والموانئ تمثل حاجة ملحة بالنسبة لجاليتنا المقيمة بالخارج، وكذلك بالنسبة للمستثمرين. سيد محافظ البنك، لقد قامت الدولة بإصلاحات سياسية واجتماعية، وكان يفترض أن ترفق ذلك بإصلاحات مالية ونقدية وبنكية تستجيب لتطلعات الشعب الجزائري. وبهذا الخصوص فإنني أؤكد مرة أخرى على ضرورة القيام بإدخال تعديلات على قانون النقد والقرض، وذلك قصد السماح للبنوك والمؤسسات المصرفية الإسلامية بالنشاط بعيدا عن كل أشكال الضغوط والمضايقات التي تمارس عليها، خلافا لما تلقاه نظيراتها من البنوك الأوروبية العاملة في الجزائر من حرية ورعاية وحماية كافية. كما أغتنم هذه المناسبة أيضا لأسأل السيد محافظ البنك عن مدى وفائه بالتزامه فيما يخص فتح شبابيك تتعامل وفق قواعد الشريعة الإسلامية على مستوى البنوك العمومية بالجزائر، ومدى التزامه كذلك بمراجعة المنحة المخصصة للجزائريين الراغبين في السفر إلى الخارج، والتي تراجعت إلى 130 أورو بعدما كانت السنة الماضية في حدود 140 أورو، وهي قيمة زهيدة جدا وتعتبر إهانة بكل المقاييس، لأنها ببساطة لا تكفي لقضاء يوم وليلة في أي دولة من الدول، في الوقت الذي يقذف فيه جيراننا على مواطنيهم أثناء سفرهم بمنحة تفوق 20 ضعف ما يأخذه الفرد الجزائري. وعلى سبيل المثال للحصر، فالمواطن التونسي يستفيد من منحة سفر في حدود 2700 أورو، في حين يستفيد زميله المغربي من منحة سفر تقدر ب 3600 أورو سنويا، علما أن الناتج المحلي الخام التونسي لا يزيد عن 45 مليار دولار، ونظيره المغربي يقدر ب 97 مليار دولار، في حين يبلغ الناتج المحلي الجزائري
208 مليار دولار. وهكذا تكون حكومتنا شحيحة وبخيلة إذا تعلق الأمر بالمواطنين. شكرا سيدة مريم.